الله الرحمن الرحيم. يسعد صباحكم. أهلا وسهلا. رح نحكي اليوم عن disruptive innovation بطريقة جديدة شوي. كيف الناس بتعمل ابتكارات طفرة، كيف توصل لابتكارات بتغير وجه البشرية جمعاء. رح أبلش أول شيء بمفهوم كتير بسيط نمشي مع بعض شوي شوي فيه حتى نوصل لمفهوم ربط النقاط مع بعضها البعض أو connecting the dots بالإنجليزي. رح أحط رسمة كلاتنا بنعرفها وإحنا صغار، بسيطة كتير. ياما لونا بدفاتر ورسمنا وصلنا من 1 ل2 ل3 وطلعت معنا رسمة. الفكرة إنه في حدا حط لنا أرقام عشان نوصل للرسمة. هون عندنا حصان. الفكرة اللي بعدها ممكن حدا يعطيني دوت تو دوتس جيم معروفة كتير بس ما يحط لي أرقام. في عندي نقاط بدها وصل، رح يطلع عندي شكل معين له معنى. بس شو بصير إذا أعطيت شفرة معينة؟ مثلا قلت اربط الأرقام الأود الفردية أو الإيفن الزوجية، ممكن أوصل لشكل. يعني أنا احتجت شفرة معينة حتى أوصل لهذا الشكل. طب خلينا نصعبها شوية صغيرة ونحط الرسمة هاي موجودة من دوتس. أظن معظم الناس عمل ريكوجنيشن بسرعة شو هذا الإشي وتعرف عليه. بس السؤال ليش عرفنا هاي الرسمة؟ الجواب واضح وبسيط، لأنه إحنا شفناها قبل هيك. شفنا هاي الرسمة قبل هيك. هنصعبها شوية أكتر عشان ندخل في موضوعنا بشكل معمق. نحط نقاط كلياً عشوائية للوهلة الأولى، ما في أي علاقة بتربطهم، ما في شفرة، ما في صورة مسبقة. الناس المبدعين واللي بيعملوا ابتكارات ثورية بربطوا النقاط بطريقة معينة ما حدا غيرهم شافها ببساطة شديدة. لأنه لو كان إشي واضح الكل بيقدر يعمله، بس هذا الإشي مش واضح. والحياة شكلها زي هاي النقاط، تبدو عشوائية وفقط المبتكرين والمبدعين بيقدروا يعرفوا ويطلعوا منها الاختراعات وابتكارات وتطوير تغيير البشر. أشوف أعمال عظيمة عندي عشان أفهم أكثر كيف أنا بقدر أفهم أكثر هذا الحكي. ما إنه حكينا عن ربط النقاط، عندنا أعمال عظيمة المعظم أكيد صار عارف شو هدول. عندي معركة أو فتح القسطنطينية. فتح القسطنطينية كانت معركة عظيمة جدا، استخدمت فيها أساليب طفروية عسكرية طفروية ما عرفوها البشر قبل هيك. حركوا السفن على جبال، مشوا السفن 70 سفينة بليلة واحدة عسكرية فيها أسلحة يعني على جبال 3 ميل. ليش عملوا هيك؟ لأنه الممر فيه سلسلة كبيرة، السفينة مش حتقدر تمر، الأعداء حينزلوا عليها ويدمروها اللي واقفين على القلاع. فلفوا حركوا السفن من وراء. وهي واحدة من أسرار هاي المعركة. في أسرار تانية، صنعوا المدافع قدام القلاع لما وصلوا. شيء يعني ما حدا بتخيله. مين بيصنع أسلحته بس يوصل؟ إيش هذا؟ التليفون غير تاريخ كلياته، التليفونات والإنترنت. وعندنا الآيفون طبعاً اللي هو أحد مزايات الصوت والفويس. هنشوف مين وراء هاي الإبداعات، انتصارات واختراعات وابتكارات. ناس عظماء أكيد وشخصيات ضخمة وكبيرة. محمد الفاتح مشهور جداً، اللي بيروح على تركيا وبشوف المتاحف وبيشوف تاريخ حياته. جراهام بيل أو ألكسندر جراهام بيل هو مخترع التليفون. وستيف جوبز غني عن التعريف، محدش عاش في قرن 21 إلا وبيعرف ستيف جوبز. مخترع الآيفون والآيباد والآيبود وكل شيء اخترعه ستيف جوبز. كيف عملوا هاي الأشياء؟ قررت أشوف شو بيحكوا، كيف الناس بتفكر. رحت للكوتيشنز تبعتهم عشان أعرف كيف بيفكروا. ستيف جوبز له مقولة كتير مهمة في قضية ربط النقاط. بيقول again you can connect the dots looking for you cannot connect the dots looking forward, you can only connect them looking backwards. بس بدي أخذ هذا الجزء ورح أمشي عليه ورح أرجع له، والكوتيشن موجود الناس تقدر تقرأه. هذا سر من أسرار ستيف جوبز، إنه بيربط النقاط، بتطلع لورا. شو يعني بتطلع لورا؟ بتطلعش لقدام لو بدنا نترجمها بالعربي يعني.
جراهام بيل بيؤمن إنه في قوة في الكون بتيجي معك وبتصير تشتغل معك إذا عرفت إيش بدك وضليت مصمم على اللي بدك إياه. عشان أختصر الكوت، محمد الفاتح بيقتنع أو بيحكي سره هو إنه عنده صفتين. الصفة الأولى إنه عنده تصميم منقطع النظير وعنده خشية من الله. هذه وصفة محمد الفاتح. كيف إحنا استفدنا في كتاب نعمل disruptions؟ حلو هذا الكلام، كيف استفدنا منه؟ هذا أهم شيء. عملنا 3 disruptions وأنا بزعم إنها فعلا هي ابتكارات طفروية على مستوى العالم وليس على مستوى محلي. بالاستفادة من الناس كيف فكرت ومفهوم كيف أربط النقاط، لأنه أي شيء هو عبارة عن رابط بين شغلتين أو 3 أو 4. أي فكرة هي مجرد روابط. أجي أول أبليكيشن، إحنا شركة بنصنع، كنا عندنا ألواح، بنصنع انتراكتيف بوردز اللي هي ألواح التفاعلية زي اللوح العادي تاع المدرسة، بس تقدر إيش إذا شغال عليه البروجيكتور بتقدر تلمسه وتكتب عليه وتسيف وتشغل فيديوهات وكل شيء. ففكرنا كيف نعمل لوح ما فيه إلكترونيكس. كيف يعني لوح إلكتروني ذكي ما فيه إلكترونيكس عشان يكون قوي وبنحط في المدارس ما بيخرب من الأولاد ومن كل هالحكي. بدنا فكرة يكون ما فيه إلكترونيات. بحبشنا شفنا شركة سويدية، والسويديين معروفين على فكرة بالإبداع، هم رقم 1 أو سويسرا بالإنوفيشن إندكس العالمي. مطورين تكنولوجي إلها موجودة بالسوق كذا سنة. التكنولوجي هاي عبارة عن أقلام إلكترونية. شو القلم بيعمل؟ بيكتب على ورق بيخزن كتابتك. شركة قائمة موجودة وعندها براءات اختراع، أكثر من 300 براءة اختراع عندها. جينا فكرنا كيف نستفيد من التكنولوجيا تبعتهم، لأنه هم بس شايفين الابليكيشنز تبعت الهيلث كير والصحة واللوجيستكس والناس اللي شغلهم ميداني بيحبوا يخزنوا الكتابة وبيستعملوا القلم كتير، بس ما معهم وقت يفرغوا المعلومات. ببساطة كل اللي عملناه شفنا الورقة اللي بيكتبوا عليها A4، قلنا شو بصير إذا كبرنا ال A4 ل A3، شو بصير إذا كبرنا ال A3 ل A2، شو بصير إذا كبرنا ال A2 ل 1 ثم ل 0. بصير عندي big white board ما فيه إلكترونيكس، لأنه البورد عبارة عن بورد عليه نقاط، البن بيقرأ نقاط زي ما رح نشوف التكنولوجيا كيف تشتغل. رحنا immediately عملنا باتنت على هذا الموضوع. مش ضروري تخترع التكنولوجي عشان تقدر تحكي إني أنا عندي ابتكار. ممكن تسخر ابتكار موجود، هذا اللي إحنا عملناه، حتى تكليم هذا الابليكيشن. هذا بالضبط اللي إحنا عملناه كشركة. طبعا هذا الحكي ما عجب الشركة اللي طورت التكنولوجي، لأنه 300 براءة اختراع ما شافت هاي. زي اللي عنده قطعة أرض ترك أرض معينة اكتشف إنه فيها النفط، مع إنها هي كلياتها يعني تجيش أقل من دنم، وعنده مثلا مساحات ضخمة. بالضبط هذا اللي صار. النورمال رياكشن في البزنس مونوبولي بيصير، بيقطع لك سبلاي تشين، فيش اقلام، دبر حالك انت واختراعك، يلا ابتكر وحط يلا انت فكر واحنا بنشتغل منيح. انت طب شو نعمل؟ هذا اللي عملناه لما شفنا الابلكيشن. وي كونكتد ذا دوتس بطريقه مختلفه باكوردز. عندنا خبرات معينه في البورد، كنا بنشتغل بهذا السوق وبدنا شيء معين ما فيه الكترونكس. شفنا هذا البن، شفنا هاي، عملنا رابط، كبرنا الورقه، طبعنا ورقه اكبر. بس هذا بزنس اليوم بالنسبه لهم ضخم، تقريبا يمكن انقذ الشركه هاي، بس احنا ما وقفنا، كانت على حافه الافلاس. عملنا زي محمد الفاتح، نحن طورنا قلم، بنينا تكنولوجي من الصفر. وهاي تكنولوجي جدا معقده في غايه التعقيد. فيها هذا عباره عن كمبيوتر صغير، قلم بن، فيه بروسيسور وفيه كاميرا وفيه عدسات ومدري شو، وفيه شغلات كتير. ليش طورناه؟ ليش طورنا اور اون بن؟ وليش صممنا نطور اور اون بن؟ اول شيء طلعنا البن كيف بيشتغل، شفنا انه هو عباره عن نقاط. مره ثانيه مفهوم النقاط بيرجع لنا احنا بيطاردنا في حياتنا. مفهوم النقاط عباره عن دوتس، زي الرسمه اللي شفناها في الاول، راندوم من بينه، عشوائيه من بينه كليا، وهي مش عشوائيه، مرتبه بطريقه معينه تبدو عشوائيه، لكن الكمبيوتر اللي جوا البن بيفهم هاي النقاط شو معناها، بيعرف الاحداثيات. اذا بدنا النو هاو بالضبط كيف بيشتغل الاكس والواي، تحطه هون بيعرف اكس واي هالقد، هون فبيعرف المكان.
عملنا هاي التكنولوجي جدا معقدة، عملنا عليها هلا في باتنت شغالة عليها. الدوت بالمناسبة المسافة بين الدوت والدوت 50 مايكرون. 50 مايكرون، هذا إشي صمموه عقول أردنية وشباب مهندسين خريجين من الجامعات هون. وحتى نعرف مدى التعقيد هذا، شركات كبرى عندها بليونز اوف دولارز تشتغل بالريسيرش، اشتغلت في الموضوع ووصلت لنتائج بس ما نزلته للسوق. مثل مايكروسوفت في باتنتس معينة إلها في هذا المجال، زيروكس من أكثر الشركات إبداعية، واتش بي. إذن في مجال للمنافسة على مستوى العالم. مش كل شيء بيصير معنا شر. connecting the dots إنه أنا بروح بعمل البن. ليش بدي أعمل البن؟ لأني أنا شفت disruptive innovation من البن beyond اللي شفته أول مرة. بير نفط تاني connected the dots بطريقة تانية. طب كيف عم تشبك النقاط؟ من وين عم بيجي هذا الإلهام؟ هل درسنا ستيف جوبز ومحمد الفاتح وهدول الناس؟ رح نشوف كمان شوي كمان example. وقفنا عند مشكلة كتير كبيرة في البن، هشرحها بشكل كتير بسيط بس very interesting موضوع. في البن فيه optical system digital pen، هذا عشان يشتغل ويقرأ النقاط اللي حكينا عنها المتناهية في الصغر، فيه خاصية لازم تكون بسموها depth of field. يعني بعد، خلينا احكي مثلا بؤري ممتد. يعني لو حطينا هلا اصبعنا هيك تفرجنا عليه منيح، قربناه كتير بنشوفه بواضح لدرجة معينة. بنشوف اللي ورا مغبش. لو جربتوا تطلعوا ورا، طبعا تجربة كتير بسيطة، الأصبع رح يكون مغبش. فيش نظام بصري في علمنا له أكثر من نقطة فوكس. اللي بيصوروا وبيعرفوا هذا الحكي كتير منيح. يا بتزوم على الأوبجكت هذا وبتجيبه، يا بتزوم على الأوبجكت أو بتفوكس سوري على الأوبجكت اللي بعديه. إحنا البن تبعنا كان في ريكويرمنت إنه يكون infinite depth of field بين قوسين، يعني بيجيب إصبعي بوضوح واللي ورا واللي ورا. فيزيائيا هذه تعتبر مستحيلة. قوانين الفيزياء تقول لك الأوبتيكال سيستم له one depth of field. هلا ممكن يكون أكثر أقل، بشكل عام it is not an easy task. عملنا زي ما عمل جراهام بيل، حسينا إنه قدامنا مهمة، عرفنا شو اللي بدنا إياه بالضبط. بدنا نجيب depth of field عشان البن. تعذبنا في البن 5 سنين ريسيرش، 5 سنين، مهندسين ميكانيك، مهندسين رياضيات، بي اتش ديز، ايمج بروسيسنج، كمبيوتر فيجن، يو نيم ات. عم تبني شيء من الصفر، بتبني ايكو سيستم في الاردن بلدنا العزيز من الصفر. طلعنا بالعدسه سميناها قمره، لانه اول ناس اكتشفوا كيف تشتغل مبدا الكاميرات هاي كلياتها المسلمين. ابن الهيثم. فسميناها القمره. اعطيكم صور كيف تشتغل. هذه مسطره الموجوده على الشاشه، مبينه وين الواضحه ومبينه وين المغبشه. اللي مكتوب عليها البعد البؤري الممتد، مصوره من 0 انشز لورا، ومبين 30 29 28 27 26، وكله واضح. هاي كاميرا عاديه او عدسه عاديه. هاي احد التصويرات، وهي بتحل مشاكل ضخمه في الطب. لما يجوا يصوروا خلايا بدهم يزوموا يشوفوا اكثر من طبقه. في اللي بيصوروا دوكيومنتريز بيركض ورا عنكبوت بيكون المصور. بالسكيورتي بالمولات وهذا والسجون تقدرش تفوكس الا على نقطه معينه، اللي ورا مغبش، ورا الشيك مغبش، قدام الشيك، قصص كثير. بس احنا حلينا هاي المشكله، ما كناش قاصدين. بدنا نحل مشكله البن. البن بالنسبه لنا بيعني لنا، لان شفنا ماركت ثاني للبن غير الماركت الاولاني اللي طلعنا فيه البن. شركه واحده بامريكا عملت هذا الشيء اسمها لترو. بس لترو فكرتها انه بتصور بعدين يو فوكس ليتر، يعني فيها كتير كمبيوتر الجوريثمز، مش ناتشرال اوبتيكال سيستم. هاي استثمروا فيها $50 مليون هاي الشركه لحالها. بس بدي احكيكم قد ايه في عقول عندنا في البلد. والدي ما بنساه، ابو خالد، الحج ابو خالد، هو كان واحد من اهم الناس اللي دعمني اعمل العدسه. كتير الدعم المعنوي مهم، مش بس المادي. ومش بس شجعني زي ما هو عامل هيك بالصورة صورته،
اعطاني الفل كيت تبعته تاعت التصوير لانه هو محترف في التصوير. اعطاني الماكرو لينس والمش عارف ايش لينس اللي بيصوروا بيعرفوا قد ايه هاي الكاميرات غاليه، اعطاني الفول سيت فرطتها كلها. طبعا انا عندي شغل وبزنس ومدير ومش عارف ايش وماركتينج وهذا، بس شغالين في العدسات حاطهم في المكتب وبلعب فيهم. ما بعرف المقعره من المحدبه، بس عندي هدف بدي اوصله، بدي extended depth of field. لو بدنا نطلع الجبال على السفن بدنا نطلعهم. نيجي لشغله كثير مهمه، بداياتنا انا وشريكي توفيق. بصراحه كل الكوتيشنز هاي وكيف الناس بتشبك الدوتس ما كنا نعرفها. انا ما كنت قارئ كوتيشن ستيف جوبز، وما كنت دارس حياه ستيف جوبز ولا بيل جيتس، ولا دارس جاليليو كيف بيفكر وجراهام بيل ومحمد الفاتح. بس اكتشفت انه احنا متقاطعين بشيء، معناته المصدر واحد، مصدر الحكمه هاي واحد. فمسكت الكوتيشنز تبعتهم وشفت شو كنا احنا حاطين مبادئ انا وشريكي توفيق قبل 10 سنين. احنا اشتغلنا بالانتربرنور شيب الرياده لنا 10 سنين. 2003 تخرجت من الجامعه، يم مباشره فتحت شركه. طبعا هذا شيء كثير صعب، يعني بالعاده ما بينصحوا فيه لانه ما عندك اي خبره مسبقه، بتتعلم بالشلاليت والبكس من المنافسين من المستثمرين من جميعه، بس يعني بتطلع كويس، يعني بتتحمل ضرب، تزبط كيس ملاكمه. بس صدقا كانت تجربه اروع ما يكون، تعلمت فيها كل شيء بعرفه اليوم من صغري لليوم. الغرفه الخضراء هي غرفه كانت كراج بيت توفيق اللي واقف وراي. كناش مصلعين كثير يعني زي اليوم، هو مصلع اكثر مني بكثير. الغرفه خضراء لانه دهناها اخضر، وكانت يضرب راسي في سقفها. حطينا 3 مبادئ. احنا متدينين انا وتوفيق، بنحب الدين، فقلنا خلينا نحط مبادئ من الدين. مش الدين صح، خلينا نحط منه مبادئ، مش بس صلاه وصوم لا، في اكيد له علاقه بالحياه. مسكنا الكوتيشن تاع استاذ ستيف جوبز وعملنا مابينج. اول مبدا كنا حاطينه، انا عند ظني عبدي بي. احنا ثقافتنا ثريه جدا يا جماعه، جدا جدا اكثر ما تتخيلوا. قرات الكوتيشن تاع ستيف جوبز، قلت انا حكمل نصه بعدين. ستيف جوبز بيقول الابروتش اوف كونكتينج ذا دوتس باكوردز، يعني من خبراتك السابقه تجاربك. هو بيعتبر عدم تبنيه نعمه، بيعتبرها فصله من الشركه هو بيعتبره نعمه. اللي بيشبك ليش صار معي هيك، دخلت على الجامعه كان في كورس، استفدت من كورس له سبيتش كامل. كثير بنصح هذا الزلمه انه يندرس حياته، انسان رائع، نتعلم من هدول الحكماء. This approach has never let me down and it has made all the difference in my life. ايش هو؟ انه you have to trust that the connects will connect down the road. باي طريقه بتؤمن، كاتب هو in your gut, in your destiny, in your life. احنا انا وتوفيق كنا نطبق نفس الشيء، بس احنا كنا نؤمن بالله. لانه الله بيحكي انه اذا بتظن فيي خير إلك الخير، مبدأ التفاؤل. المبدأ الثاني تعلمه من السيدة مريم العذراء عليها السلام، مبدأ خطير جدا ومنتهى الخطورة. المبدأ بيقول لازم تبذل المستطاع. الله عز وجل رزقها المسيح بدون زواج، فلما اجت تاكل الله قال لها هزي النخلة، ما جاب لها التمر زي ما جاب لها سيدنا المسيح، من باب أولى يعطيها التمر وهي حامل وتعبانة كتير ولسه والدة سيدنا المسيح عليه السلام. فحطت إيدها على النخلة نزل التمر. ليش؟ مع إنها بتقول بسم الله الرحمن الرحيم وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، الرزق. وبتقول من شدة الألم يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. لازم تبذل الماكسيمم تبعك كامل، بعدين تجيك النتيجة. ما فيش 90% ولا 99 ولا 99.9، 100%. هذا أشرف الناس وأشرف امرأة كانت عندها هذه الرسالة. وستنا هاجر أم سيدنا إسماعيل نفس الشيء بالسعي، اللي بيعرف السعي في مكة بتروح وبتيجي، ما بتعرف من إجتها المي. آخر مبدأ عشان ما أطول أكثر من هيك اللي عند محمد الفاتح، فإذا عزمت فتوكل على الله.
ظنيت في الله كويس، الدوتس ويل كونكت، ممتاز. بذلت الماكسيمم، تتراجعش ولا تطلع يمين ولا شمال، خلص توكل على الله. اللي ظنيت فيه ظن حسن انه الدوتس ويل كونكت، واللي بذلت الماكسيمم، هاي شرط توكل، مش ضد الاسباب والاخذ في الاسباب. هذا صار لانه احنا شوي كأمة رجعنا شوي لورا. غاليليو بالاخر بيقول we cannot teach people anything, we can only help them discover it within themselves. اللي بده يتعلم هاي الاشياء ما ياخذها مني، يعيشها. انا اللي بزعمه للتجربه. اوكي. واخيرا وليس اخرا، كل واحد لازم يترك اثر. احنا ماشيين في الديسربشن، ورح نعمل disruptions والدوتس ار كونكتنج، ورح نعمل ان شاء الله طفره في صناعه الالواح في العالم. ما في متسع احكي عنها، تابعونا ان شاء الله، تتركوا بصمتكم في الحياه زي ما احنا تركنا بصمتنا.